أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما نون بذبر ما لم دوبارہ يعلم. پڑھتے ہیں. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى. كلا إن الإنسان ليطغى. फिर दोबारा. كلا إن الإنسان. كلا إن الإنسان ليطغى. ठीक हो गया. मत छोड़िए आपने कल्ला की. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى. أرأيت ينهى عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت إن كان على الهدى. أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن كان كذب وتولى. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته. كلا لئن لم
ينته फिर كلا لئن لم ينته كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية لنسفعا ناصية كاذبة خاطئة ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب لا تطعه واسجد واقترب لا تطعه को लंबा नहीं करना لا تطعه واسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم تنزل الملائكة تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر आगे سلام هي حتى مطلع الفجر سلام هي حتى مطلع الفجر दूसरा तरीका من كل أمر سلام من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر तीसरा तरीका ये जो 3 नुक्तों वाला है ना इसका तीसरा है कि सारी इकट्ठी पढ़ लो मिन कुल्ली अम्रिन सलामुन हिया हत्ता मतलइल फज्र मिन कुल्ली अम्रिन सलामुन हिया हत्ता मतलइल फज्र بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين दोनों करें حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري अब हम इधर से रिपीट करें تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا تجري من تحتها الأنهار
नहीं इधर वक़्फ़ नहीं करना, इधर वक़्फ़ नहीं, पीछे से पढ़ें ताजरी تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها मतलब أبدا فيها أبدا فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه